देवबंद इस्लाम का मरकज नंबर 1 मेरे मादर इल्मी देवबंद। दुनिया को दिया है जिसने अमन, दुनिया को दिया है जिसने अमन, मेरे मादर इल्मी देवबंद। الجدير لضيفنا المبجل. ومما يجدر بالذكر هنا أن هذه الندوة التي أقيمت حول هذه الشخصية البارزة هي البروفيسور مولانا سعيد أحمد الأكبرابادي. هذه الشخصية هي من الشخصية البارزة في الهند، وكان هو أستاذا كبيرا للغة العربية والعلوم الإسلامية، وقد صنف وألف عدة كتب في عدة مجالات أدبية وإسلامية. والآن نوجه الدعوة إلى الأخ أمانة الله أن يتقدم بكلماته حول حياة هذه الشخصية وخدماته. عدنان الأخ محمد عدنان تشريف لائیں اور مولانا کی خیرات و خدمات پر اپنا مقالہ پیش کریں۔ السلام عليكم. موضوع المقال: الشيخ سعيد أحمد الأكبرابادي نبذة من حياته وخدماته العلمية والفكرية. وإني من القوم الذي عرفتهم إذا مات منهم سيد قام صاحبه، نجوم سماء كلما غاب كوكب بدا كوكب تهوي إليه كواكبه. أنجبت الهند علماء بارزين طارصيتهم في العالم لتبحرهم في مختلف العلوم والفنون، فمنهم مفسر جليل لم يوجد نظيره في علم التفسير، ومنهم محدث جليل حقق متون الحديث، ومنهم فقيه ومتكلم وأديب، حتى أن صاحب ديوان الحماسة أبا تمام زم إلى نخبة شعراء العرب شاعرا هنديا اسمه أبو العطاء السندي. وحتى يعتبر الأديب المصري الأستاذ الدكتور سعيد السيد عبادة شاعرنا فإذ الحسن ممن قد زاد إلى أسلوب أبي العلا المعري. ومن بين أبنائها هؤلاء نبغ من جعل التاريخ نصب عينيه وغاية حياته، فالعلامة الجليل صاحب الكتاب الفاروق محمد شبلي النعماني الذي نشرت ترجمات مؤلفاته من بيروت، والعلامة المؤرخ السيد عبد الحي الحسني الذي اشتهرت موسوعته الإعلام بمن في الهند من الأعلام، والعلامة سيد سليمان الندوي الذي أكمل سيرة النبي في 7 مجلدات. شباب جلائل برزوا من أرض الهند وتحلقوا في سماء العالم العلمي والأدبي. وشخصية اليوم الذي يتحدث عنها الكتاب والباحثون هي الشيخ سعيد أحمد الأكبرابادي، حلقة قيمة من تلك السلسلة الذهبية التي تتفوق فيها الهند على كل العوالم والأقاليم الإسلامية. وكان الشيخ سعيد أحمد الأكبرابادي ينحدر من قرية بشرايون إحدى قرية بلدة مرادآباد بولاية اتر پردیش. ولد الشيخ في الأكبراباد عبر حاليا عام 1908، وذلك لأن والده الطبيب أورار حسن كان يمارس مهنة الطب هناك، فنسبته الأكبرابادي نظرا لنشأته الابتدائية هذه. بدأ الشيخ الأكبرابادي تعليمه الابتدائية من أكبراباد حيث نال مبادئ العلوم الإسلامية، ثم انتقل إلى جامعة بنجاب فاجتاز امتحان اللغات الشرقية الفارسية والعربية. ولهذا الهدف الجديد أقام بلاهور لفترة من الزمن، وقد انتهز الأكبرابادي هذه الفرصة فحضر دروس الشيخ أحمد اللاهوري للقرآن الكريم، ثم انتقل الأكبرابادي إلى اللغة الإنجليزية فنال شهادة البكالوريوس في اللغة الإنجليزية، وبعد ذلك التحق بدار العلوم ديوبند. الجامعة الإسلامية الهندية التي تجدر بأن نسميها جامعة أزهر الهندي. وخلال هذه الفترة استفاد الأكبرابادي من كبار علماء زمنه مثل الشيخ أنور شاه الكشميري والشيخ شبير أحمد العثماني والشيخ محمد شفي والعلامة محمد إبراهيم المريامي والشيخ عباد علي الأمروهي وميا أصر حسين والشيخ حسين أحمد المدني. وبعدما فرغ من نيل العلوم الإسلامية من دار العلوم بديوبند التحق بماجستير في كلية سنت ستيفن بدلهي الجديدة وأتمها، وهكذا أصبح ضليعا من اللغة العربية والفارسية والأردنية واللغة الإنجليزية
بجانب براعته من العلوم الجديدة. مهنة التدريس للشيخ. ولو أن مدير دار العلوم بدابيل قد وصفه في داره فور تخرجه من دار العلوم بدوبل، ولكن غليله العلمية لم يعرقل سبيله لمزيد التعلم، فانعزل عنها والتحق بالماجستير حتى ألمها من كلية سين ستيفن التي تعين فيها كمدرس، وعلم فيها حتى عام 1947. وفي عام 1948 من الميلاد ارتحل إلى كولكاتا، حيث تعين عميد مدرسة عالية وقام فيها لأكثر من 10 سنوات. أحيا فيها هذه المدرسة التي كادت أن تنفير أنفاسها الأخيرة، وبعدما اطمأن إلى إحيائها ونشأتها من جديد توجه نحو جامعة أليكر الإسلامية في عام 1959، فجعل رئيس قسم العلوم الإسلامية وعميد كلية العلوم الإسلامية Faculty of Theology. وبعدما تقاعد عنها انتظم بمعهد البحث والتحقيق لهمدرد بنيودلهي. وهمدرد مؤسسة علمية وطبية شهيرة في دلهي، إنها تجري جامعة باسم جامعة همدرد وصيدلية باسم همدرد دواخانة. وخلال هذه الفترة الطويلة تعين كأستاذ زائد لجامعة ميغل بكندا وجامعة كاليكت وجامعة أليكر مرة أخرى، ولكنه قد دعته دار العلوم ديوبند وقررته مديرا لأكاديمية شيخ الهند بديوبند. فعلامة على خدمته لهذه الأكاديمية كان يدرس القرابات طلاب دار العلوم ديوبند كتاب حجة الله البالغة، الكتاب العربي المعجز الذي أنار قلوب العديد من العلماء والربانيين. توفي هذا العالم الرباني الجليل في اليوم الثاني من شهر رمضان المبارك سنة 1405 من الهجري، الموافق للرابع والعشرين من شهر مايو سنة عام 1985 للميلاد. مؤلفاته ورسائله. ولو أن الشيخ سعيد أحمد الأكبربادي أنفق معظم أجزاء عمره الغالي في التدريس والإدارة، إلا أنه لم يغفل عن كتابة المقالات وتأليف الكتب، فبجانب العديد الكبير من المقالات ألف حوالي 12 كتابا قيما، ومنها الكتاب الأول صديق أكبر، أي الصديق الأكبر. هذا الكتاب ألفه الشيخ الأكبربادي في اللغة الأردية، وهو أربع كتاب ألفه الأكبربادي، يقع الكتاب في 450 صفحة، ويملأ الفراغ العلمي الذي حدث لأجل غفلة العلامة شبلي النعماني عن هذه الشخصية. فقد اختار علامة شبلي شخصية عمر الفاروق رضي الله عنه بدلا من أبي بكر الصديق، فبفضل هذه الكتاب ثبتت مكانة أبي بكر الصديق العلمية ودوره الريادي في الأحكام الإسلامية وإرسال قدم الدين الحنيف في العالم كله. يجدر الكتاب بأن تتم ترجمته العربية. الكتاب الثاني عثمان ذو النورين، هذا ثاني كتاب قيم ألفه الشيخ الأكبربادي. يبدو من دراسة هذا الكتاب أنه يفوق الكتب الأخرى المكتوبة في هذا الموضوع. الكتاب الثالث غلامان الإسلام، أي أرقاء الإسلام. ولو أن الشيخ القاضي أطهر المباركفوري ألف كتابا في خدمات الأرقاء للإسلام وعلومه، إلا أن هذا الكتاب له أهمية جليلة، لأنه يعرف بالموضوع تعريفا شاملا ويغطي الجوانب التي بقيت فارغة من كتاب القاضي المباركفوري. الكتاب الرابع إسلامي غلامي حقيقة، أي الرق في الإسلام. هذا الكتاب أيضا حلقة من تلك السلسلة الذهبية التي نشرتها ندوة المصنفين عن أرقاء الإسلام وخدماتهم للعلم والفن. الكتاب الخامس مسلمانون كعروج زوال، أي تقدم وتدهور المسلمين. هذا كتاب جديد لو ترجم إلى العربية لفاق الكتب التي صنفت في الموضوع، حتى أنه يفوق كتاب ماذا قصر العالم بانحكام المسلمين للعلامة سيد أبي الحسن علي حسن الندري. الكتاب السادس وحي إلهي، أي الوحي.
هذا الكتاب يدل على تاريخ تدوين الوحي الرباني من بدايته إلى تدوين الكتاب العزيز في صحيفة. الكتاب السابع فهم القرآن، أي فهم وتفهيم القرآن الكريم. هذا الكتاب عن أصول تفسير القرآن الكريم، وهو أيضا من الكتب التي ألفت بالوردية في هذا الموضوع، إلا أن الفضل يرجع إلى سر سيد أحمد خان الذي ألف كتابا في الموضوع. الكتاب الثاني خطبات إقبال فريق نظر، أي نظرة في خطب إقبال. كتاب يعرض دراسة نقدية لخطب الشيخ الهندي الكبير محمد إقبال الشهيرة المحتوية على المباحث الفكرية والكلامية. وإقبال شخصية هندية معروفة في العالم أكثر منها في الهند، فقد نقل الموضوع مجموعات ديوانه إلى اللغة العربية، ورجع الفضل في هذا الأمر إلى أخي المفضل الدكتور جلال سعيد الحفناوي الذي قام بترجمة كبار مؤلفات الهنود من مقدم حالي وشعر العجم ومخالفاته. الكتاب التاسع هندوستان کی شرعی حیثیت، أي شرعية الهند. قضية شرعية الهند قضية معقدة، فقد اختلف فيها العلماء الهنود، فمنهم من يقول إنها دار السلام ويتبنى هذه الفكرة عدد كبير منا، ومنهم من يقول إنها دار الحرب. فقام الشيخ القراباتي بالبحث العميق لهذا الموضوع. الكتاب العاشر مولانا عبید اللہ سندھی اور ان کے ناقد أي الشيخ عبید اللہ سندھی ونقادوه. هذا الكتاب رد على من انتقد العلامة الجليل عبید اللہ سندھی الذي كان من مناظر استقلال الهندي. مولانا أبو الكلام آزاد أيضا من الشخصيات الهندية التي يعرفها العرب أكثر منا، فقد ألفت كتاب عنها كما ترجمت كتبها. هذا الكتاب يوقظ على عبقرية مولانا آزاد في مختلف مجالات العلم والفن. وحاول الشيخ القراباتي في ضمن مؤلفاته أن يتبع في أسلوب العلامة الشبلي النعماني الهندي صاحب كتاب الفاروق والمامون، وله كتب أخرى باللغة الأردنية ومقالات علمية في عشرات المجلات تحتاج أن تجمع وتؤلف كي يعم نفعها ويستفاد الناس من نتائج فكر عالم دليل ومفكر إسلامي كبير على النطاق الواسع. ندبة المصنفين دليل. هذه المؤسسة العلمية التي قد ماتت قبل سنوات أسسها المفتي عتيق الرحمن العثماني بعون الشيخ سعيد أحمد القراباتي والشيخ عبد الرحمن سيوهالبي عام 1938 كانت للميلاد. كانت هذه المؤسسة تضاهي بمؤسسة دار المصنفين بأعظم الذي رسم خطتها العلامة شبلي النعماني، وبناها كل من الإمام عبد الحميد الفراهي وعلامة شبلي النعماني. وقد كانت هذه المؤسسة تصدر مجلة علمية بحثية باسم برهان، الذي قد تعين مدير تحريرها الشيخ القراباتي منذ نشأتها، فكان يكتب افتتاحيتها بعنوان النظرات، وكان يتناول القضايا الوطنية والدولية من الثقافة والاجتماع والسياسة. وافتتاحيته هذه تحوي مجلدات ضخمة كما تعين في تدوين تاريخ الفترة التي عاش فيها الشيخ القراباتي، فكذلك تدل على طول باعه في هذه القضايا العلمية والاجتماعية والسياسية. فننهي هذه المقالة المجيدة على ما كتبه مدير تحرير مجلة عميل حياة على وفاته. فإن بوفاة الشيخ سعيد أحمد القراباتي من شخصية كانت جامعة بين القديم والجديد، فقد استفاد الشيخ القراباتي من المنهج الصافي لدار العلوم بدوبنت الجامعة الإسلامية الكبرى، كما استفاد من مورد العلوم الجديدة كلية ستيفن بدلهي. وزاد على هذه استفاضته من أدلة علماء الهند الربانيين. كان الشيخ القراباتي صحيح الفكر سليم العقيدة وصاحب الذوق العلمي الجميل. وأختتم بهذه الكلمة. السلام عليكم. ما شاء الله، شكرا لهذا التقديم الجيد. محمد عدنان القاسمي الذي قدم ورقته الجيدة حول حياة الشيخ سعيد أحمد القراباتي وخدماته. ولضيق الوقت لا يمكن أن أعلق على أي ورقة، ولكن قد برز من خلال هذه المقالة ومن هذه التقديم أن الشيخ سعيد أحمد القراباتي
قد قدم بمساهمات جليلة وإسهامات بارزة في كل من مجالات العلوم الإسلامية والآداب العربية والأردية. وبعد ذلك نريد أن